بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله، يا قائم يا دائم، سبحان الحنان المنان. يا باذخ يا فتاح، سبحان الحنان المنان. يا وكيل يا كفيل، سبحان الحنان المنان. يا الله يا رحمن يا الله، يا مجير يا منير، سبحان الحنان المنان. يا مفرج يا ناصر، سبحان الحنان المنان. يا قادر يا مقتدر، سبحان الحنان المنان. يا الله يا رحمن يا الله، يا مصور يا مفيد، سبحان الحنان المنان. يا لطيف يا خبير، سبحان الحنان المنان. يا بصير يا ظهير، سبحان الحنان المنان. يا مدبر يا شديد، سبحان الحنان المنان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا رحمن يا رازق المقلين، يا راحم يا رحمن يا راحم المساكين. يا رحمن يا ولي المؤمنين، يا رحمن يا ولي المؤمنين. يا رحمن يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته، وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. يا رحمن الدنيا والآخرة، ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء، وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك، وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله، يا قائم يا دائم،
سبحان الحنان المنان يا باذخ يا فتاح سبحان الحنان المنان يا وكيل يا كفيل سبحان الحنان المنان يا الله يا رحمن يا الله يا مجير يا منير سبحان الحنان المنان يا مفرج يا ناصر سبحان الحنان المنان يا قادر يا مقتدر سبحان الحنان المنان يا الله يا رحمن يا الله يا مصور يا مفيد سبحان الحنان المنان يا لطيف يا خبير سبحان الحنان المنان يا بصير يا ظهير سبحان الحنان المنان يا مدبر يا شديد سبحان الحنان المنان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رحمن يا رازق المقلين يا راحم يا رحمن يا راحم المساكين يا رحمن يا ولي المؤمنين يا رحمن يا ولي المؤمنين يا رحمن يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك